هذا ما يتوفق لو تنقلب الدنيا، لو يقرأ 60,000 كتاب ويدرس ب1000 حوزة ما يفيد. اللي باطنه يفور بالحقد والضغينة والحسد والعصبية، وحاقد على فلان ويكره فلان ولا يسقط فلان ويحكي على فلان ويتبع عثرات فلان ويدور الزلة على هذا ويدور الإشكالية على هذا، هذا روحه تغلي. ترى هذا ما يتوفق لو تنقلب الدنيا، لو يقرأ 60,000 كتاب ويدرس ب1000 حوزة ما يفيد. شو الفائدة؟ ما يفيد. لأن روحه شني؟ تغلي مولانا، تغلي بالضغائن جدر، ويغلي يغلي بالحقد. ذولا جماعة فلان، وهذا من ربع فلان، وذولا اتجاههم فلاني، وذولا رايحين ويا فلان، وهذا غلطان وهذا زين، وهذا روحه تغلي. هذا طبق الجدر مالته وعوفه على رسله. هذا ما يفيد، هذا ما يفيد. وين الصفاء يصير؟ الصفاء يصير بالمحبة. الصفاء.